We can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said. السلام عليكم اخواني اخواتي، كيف حالكم؟ معكم راني من قناة The Games Legend، ومثل ما لاحظتوا في بداية الفيديو، اليوم عندنا تفتيح باكجات PES 2018، باكجات الاساطير. طبعا اليوم راح نفتح باكجات ب 2500 coins، لكن قبل ما نفتح الباكجات لازم نروح نشتريها من ال shop. مثل ما تلاحظون بهذه الايام، بايام كاس العالم، اكو تخفيضات على شو اسمها، طبعا شراء ال coins. فاشتريت بطاقة Google Play وراح نروح نشتري، طبعا ال coins راح اشتري ب 2500 العرض الثاني اللي هو 9.99 دولار. فراح نشتري العرض. مثل ما تعرفون طبعا كل 5 ايام او 6 كونامي تجيب لنا الاساطير، فيكون favorite للاساطير. فهسه انا راح اكتب اللي هو بال password مالي على Google Play، وراح يكون قدامكم مظلل، فما راح تقدرون تشوفون ال password. راح نضغط على buy حتى نقدر نشتريها، وبعد شوي راح يقول لي payment successful، يعني نجاح الشراء. راح يضيف لنا 2500 coins. راح نقول له هسه no thanks. مثل ما تلاحظون payment successful، وراح يضيف لنا 2500 coins مثل ما تلاحظون. وهسه نقدر نروح نشتري package الاساطير. الصراحة package جدا خرافي، بي اساطير هواية. فراح ندخل على ال package ونشوف الاساطير الموجودة بيه. صراحة اتمنى ان احصل على فيرا، لانه فيرا ممتاز جدا بالبنية الجسمانية، وايضا قوته جيدة جدا، والاحتكاك ايضا خرافي، وسرعته جيدة بالنسبة للوسط. فاحتاجه للاونلاين، حتى ال finishing 80 بالنسبة للوسط، وال header 90. ال header الصراحة جدا جميل، لانه هو CF، اقصد CMF، او هو الوسط. او مثل ما تلاحظون راح اروح ابيع اللاعبين حتى اقدر اشتري. فمثل ما تلاحظون رجعت لكم مرة ثانية، وهسه نروح نفتح ال package هذا، وان شاء الله يطلع لنا فييرا، حتى لو مو هو اقوى واحد. فاحتاج فييرا لان اريد اخليه بالوسط وبالاونلاين ايضا. احتاج انه اللاعب مثل ما قلت لكم بنية جسمانية واحتكاك والسريع ايضا. ومثل ما تعرفون بهذا ال package الكرة black مضمونة، لازم يطلع لنا لاعب black او فيراتي. مع الاسف ما طلع لنا فييرا، مع الاسف. اشتريت coins ب10 دولار وما طلع لنا فييرا. مثل ما تلاحظون ما طلع لنا اللاعب اللي كنت احتاجه هو فييرا. طبعا طلع لنا فيراتي. فيراتي ليس بالسيء، ولكن جيد جيد، لكن السرعة مالته 75، جدا بطيء اللاعب. أنا ما أحتاج لاعب بطيء، أحتاج لاعب سريع للأونلاين وبس. طبعا مثل ما شفتوا ما طلع لنا اللاعب اللي كنت أريده. هذا كان كل شيء. إذا استفدتم واستمتعتم، أعرف إنه ما استمتعتم بس عادي، اضغطوا like، اضغطوا like. وإذا أول مرة كنتوا تشوفون قناتي لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل أيضا زر الجرس، أهم شيء حتى يصلكم كل الفيديوهات. هذا كان كل شيء، شكرا على المشاهدة و peace out.